السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من دروس السنة الثانية إعدادي، وهو درس droite remarquable d'un triangle اللي هو المستقيمات الهامة في مثلث. لأن أول حاجة غادي نبداو بها هي لا médiatrice. دونك غادي نبداو بالتعريف la définition. La médiatrice d'un segment est la droite perpendiculaire à ce segment et qui passe par son milieu. Donc هذه هي la définition. Il y a la médiatrice d'un segment et la droite perpendiculaire à ce segment et qui passe par son milieu. إذا هنا فاش كنقراو la définition خصنا نقدروا نرسموا هاد la médiatrice. أول حاجة اش قال لي la médiatrice d'un segment. إذا دائما كنقولوا la médiatrice d'un segment. إذا أول حاجة غادي نرسموا segment، ها هي segment AB. très bien. قال لي الى droite perpendiculaire. هاد لا ميدياتريس هو واحد المستقيم اللي هو عمودي à ce segment على هاد القطعة et qui passe par son milieu. اذا دايز من المنتصف ديال هاد القطعة. اذا هنا اول حاجة غادي نحددو لو ميليو ديال هاد لو سيغمون ا بي اللي هو هذا صافي. اذا حددنا باس بار سون ميليو، حددنا لو ميليو ديال لو سيغمون ا بي. تري بيان. بقى ليا الشرط الاخر، لا كونديسيون الاخر اللي هو perpendiculaire à ce segment. perpendiculaire à ce segment بمعنى عمودي على هاد القطعة. اذا اش خصنا هنا؟ خصنا نديرو لونغل دغوا. تري بيان. اذا هذا هو التعريف. اذا اش كيتسمى دلتا؟ كيتسمى لا ميدياتريس، كيتسمى لا ميدياتريس. تري بيان. دونك لا ديفينيسيون هي هادي. اذا فاش كنرسم لا ميدياتريس ما خصنيش ننسى الكوداج. فين هو الكوداج ديالي؟ كاينين جوج، حيت عندي دو كونديسيون. هاد لو كوداج هذا هو اش كيبين ليا؟ كيبين ليا هاد الشرط اللي هو باس بار سون ميليو. تري بيان. و هاد لونغل دغوا كتعطيني الشرط الثاني هو بيربونديكولير ا سو سيغمون، بمعنى ان لا ميدياتريس دائما كيكون عمودي على لو سيغمون ا بي، عمودي ودايز من المنتصف ديالها. اذا لا ديفينيسيون خصنا نضبطوها مزيان. ندوزو هنايا البروبريتي، خاصيه. هنا بروبريتي ولا بروبريتي ديريكت. مادام كاينه بروبريتي ريسيبروك دونك هذه بروبريتي ديريكت، ولكن نقدر فقط نقول هي بروبريتي بلا ديريكت بحال. يلا دونك هنا الى عقلتو هذاك الدرس اللي سبقت لكم هضرنا على بروبريتي وعرفنا وتعرفنا عليها وكلشي. يلا دونك هنا بروبريتي كتقول، قلنا ديك الساعه بلي بروبريتي ديما شي حاجه اللي كتكون توجور فغي. تري بيان. دونك هنايا si un point appartient à la médiatrice d'un segment, alors il est équidistant des extrémités de ce segment. اذا هنا عندي سي، عندي الوغ. هنا كيفاش كنقراو؟ فاش كنقرا لا بروبريتي خصني نرد البال لاش الوغ اش. الوغ هني كونكلوزيون il est équidistant des extrémités de ce segment. تري بيان. ولكن خصنا نعرفو اش؟ خصنا نعرفو لي كونديسيون ديال هاد لا بروبريتي. اشنو هما لي كونديسيون ديالها؟ قال لي سي ان بوين appartient à la médiatrice d'un segment، بمعنى عندي سيغمون، كاينه سيغمون ها هي ا بي، كاين لا ميدياتريس. اذا هنا لا ميدياتريس تعطى لي هنا كدوني. اذا لا ميدياتريس معطي تنعرفو. اذا لا ميدياتريس هنايا كاين في المعطيات، كاين في لي كونديسيون. ها هو عرفت باللي دلتا راه ميدياتريس. علاش؟ حيت دايز من المنتصف وعمودي. تري بيان. اش قال لي؟ قال لي سي ان بوين ابارتيان. اذا ها هي نديرو. اذا كاينه سي كاينه الوغ. اذا سي قال لي ها هي ان بوين ابارتيان. ها هي البوين ام ابارتيان ا لا ميدياتريس دان سيغمون ا بي. المسائل كلها واضحه. هذه هي السي، بمعنى اش؟ بمعنى ام ابارتيان ا لا ميدياتريس. اذا هذا هو الشرط الاول. ام خصها تكون ابارتيان ا دلتا، ولكن هاد دلتا اش يكون؟ الدلتا راه لا ميدياتريس. اذا هنا لا ميدياتريس نعاودها. لا ميدياتريس هنا راه معطيه كدوني، كمعطيات، شي حاجه اللي تنعرف. سي بون. الوغ conclusion H قال لي il est équidistant des extrémités de ce segment. فين هما
لي زيكستريميتي. اش كنعني هنايا بلي زيكستريميتي؟ لي زيكستريميتي ديال لي زيكستريميتي اون جينيرال كنعني بهم هما الاطراف، يعني البدايه والنهايه ديال القطعه. البدايه يعني هما الاطراف ديالها كاين ها ا، والطرف الاخر هو بي. قال لي الي ايكويديستون بمعنى متساويه المسافه. شكون هي هادي؟ اللي هي لو بوين ام، بمعنى لو بوين ام متساويه المسافه مع الاطراف ديال هاد لو سيغمون ا بي. اذا اذا ها الشكل ها هو نفسه الدلتا هنايا راه ميدياتريس. ما محتاجش يكتب ليا ميدياتريس. علاش؟ حيت كنعرف من خلال الكوداج انه دايز من لو ميليو او بيربونديكولير، دونك هذا راه ميدياتريس. كنعرف هاد المسائل من الكوداج. اذا اش قال لي؟ قال لي ام ا تساوي ام بي. ها هي ب ام ا تساوي ام بي. اذا خصني ندير الكوداج ديالي هنا. تري بيان. دونك هنا كتعني بلي المسافه ام ا تساوي المسافه ام بي. هنا درت الكوداج ديالي نفس الكوداج هنا نفس الكوداج هنا، بمعنى نفس المسافه. اذا الوغ ام ا تساوي ام بي. دونك هنايا هاد لي كروشي هادو، دونك بلا ما نديرهم هاد لي كروشي هادو فقط نسيتهم هنايا. علاش؟ حيت كنهضروا هنا على لا ديستونس. قال ايكوي ديستون، يعني كنهضر على لا ديستونس. دونك بلا ما ندير هاد لي كروشي هادو حيدهم باش تكون المسافه ام ا تساوي المسافه ام بي. صافي. دونك بلا هاد لي كروشي. تري بيان. اذا هنايا نعاودو هاد البروبريتي هادي راه مهمه. اذا قال لي سي، يعني الا تحققوا عندي هاد الشروط، الا كانت عندي واحد سيغمون ا بي وهذا ميدياتريس، كانت شي ام فوق هاد لا ميدياتريس كتنتمي ليه، اش كيعطيني في النتيجه؟ ام ا تساوي ام بي. اذا هاد ام ا تساوي ام بي. هاو ام ا تساوي ام بي. الا لاحظتوا هاد المثلث كيفاش داير راه ايزوسيل. هذا ايزوسيل. تري بيان. نمشيو دابا لبروبريتي ريسيبروك. بروبريتي ريسيبروك اللي هي خاصيه عكسيه. اشنا هي عكسيه؟ بمعنى هنا غادي نبدا باش بالكونكلوزيون ديال هاد بروبريتي ديريكت، والنتيجه غادي تكون هي لي دوني اللي كانوا تعطوني هنايا بالنسبه لبروبريتي ديريكت. دونك هادشي راه شفناه ديجا في الفيديو اللي من قبل. تري بيان. اش كتقول هادي؟ كتقول لي si un point est équidistant des extrémités d'un segment, alors il appartient à la médiatrice de ce segment. Très bien. نجيو نرسمو. Si un point est équidistant des extrémités d'un segment, بمعنى كاينه سيغمون، كاينه صافي. دونك des propriétés réciproques. دونك هنا ان سيغمون ها هي، حيت قال لي ان بوين اي ايكويديستون دي زيكستريميتي دان سيغمون. قلنا لي زيكستريميتي فين هما الاطراف، يعني النقطه ا والنقطه بي، يعني البدايه والنهايه. صافي. هنا كاينه واحد لو بوين ام appartient هنا عفوا ان بوين اي ايكويديستون دي زيكستريميتي، بمعنى ايكويديستون بمعنى ان هاد المسافه ا ام تساوي هاد المسافه ام بي. هنا هاد المره هادو راه تعطوني كمعطيات. اذا الا عندي شي نقطه ام متساويه المسافه على الاطراف ديال هاد دلتا هنا دلتا، واش هو ميدياتريس؟ لا مازال ما عرفتش انا بلي هاد دلتا هذا ما عرفتوش انا اش يكون، واش ميدياتريس او لا هي مستقيم عادي، ما عرفتش انا اش يكون. هذا راه فقط سي اون دغوات، فقط سي اون دغوات. ما تنعرف عليه والو. علاش؟ ما تقولش لي راه ميدياتريس. باش عرفتيه لا ميدياتريس؟ ديجا قلنا بلي راه الاشكال، باش كتهضر معنا الاشكال لونغاج ديال الاشكال، لونغاج ديالهم هما لي كوداج. اذا الاشكال كيهضروا معنا باش بالترميز بلي كوداج. وهنايا ما عنديش لي كوداج هنايا دلتا دايز من هاد ابي. ما عرفتوش انا واش عمودي. ما تقولش لي لا راه كيبان بيربونديكولير. ما عرفتش واش بيربونديكولير ا سو سيغمون ولا لا. ما عرفتش انا. علاش؟ حيت ما كايناش لونغل دغوا، ما كاينش الكوداج. او ميم طو ما عارفش انا واش هذا واش كيدوز من لو ميليو ديال ابي ولا لا. وما تهزوش، ما تعبرش، ما تهزش المسطره وتعبر، وما تهزش ليكير وتعبر، ماشي من حقك. دونك حنا ما كنخدموش بهذيك الطريقه. الا قال لك الاستاذ شوف ليا تحقق ليا مثلا اليد دو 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 دي انسترومون جيومتريك، ديك الساعه واخا. الا ما قالهاش لك لا، كنشوف فقط لي كوداج، ما عنديش الكوداج هنا. دونك هذا سي اون دغوات نورمال عادي، ما عرفتوش كيفاش داير.
صافي يلا. اذا هذا اش قال لي هنا في المعطيات؟ قال لي سي ان بوين اي ايكويديستون des extrémités d'un segment AB. Très bien. Alors, شناهي النتيجة؟ il appartient à la médiatrice de ce segment. il appartient. شكون هي اللي il appartient؟ اللي هي il appartient هي le point. هي le point M. alors إذا هنا سي عندنا alors شنو هي السي؟ سي هذه عندنا ام ا تساوي ام بي. هادو هما المعطيات. ها المعطيات ها ام ا تساوي ام بي. ها هي شتي المعطيات. قلنا هاد لي كروشي هادو راه بلا ما ديرهم حيت كنهضروا على لا ديستونس. تري بيان. اذا سي ام ا تساوي ام بي alors il appartient à la médiatrice de ce segment. alors هاد دلتا اش يكون؟ اذا راه الميدياتريس. عاد ديك الساعه زدتهم انا. شتي ها هما. عاد ديك الساعه زدتو الكوداج. علاش زدتو انا هاد الكوداج؟ حيت قال لي في بروبريتي ريسيبروك قال لي alors il appartient à la médiatrice de ce segment. عاد قال لي بلي هاد دلتا راه ميدياتريس. راه اش؟ راه ميدياتريس. انا زدتو لي كوداج ديالو. اذا هنا اش خصنا نعرفو؟ الا عندي ام ا في المعطيات اش كتعني ام ا تساوي ام بي alors هذا راه ميدياتريس. alors ام appartient à دلتا اللي هو لا ميدياتريس. اذا عافاكم ردوا البال. هذه كنستعملوها بزاف. اشنا اذا هنا عندي ام ا تساوي ام بي. شكون هي النقطه اللي معاوده؟ النقطه اللي معاوده عندي هي لو بوين ام. اذا هاد لو بوين ام appartient à la médiatrice دو سيغمون. اش من سيغمون؟ هما هاد لي دو بوين اخرين اللي بقاو. هاد ا بي. اذا لو بوين ام الى عندي هاد الشرط ام ا تساوي ام بي. اذا هادي اللي معاوده ام appartient à la médiatrice de segment AB du segment AB. très bien. دونك ردوا البال هنايا بروبريتي مع بروبريتي ريسيبروك. دونك هنايا هاكا تنقراو. هاكا تنقراو. ما تحتاجش استاذ. خصك تعرف كيفاش تقرا لي بروبريتي ديالك وتقعد بشويه عليك وتكتب وكترسم وكتعاود وكتشوف لي كونديسيون وكتشوف يمتى كنطبقوا بروبريتي. تري بيان. اذا ندوزو هنايا نكملو بروبريتي. هنايا بروبريتي 4 واحد بروبريتي اخرى. اش قال لي؟ قال لي dans un triangle les trois médiatrices sont concurrentes en un point O qui est le centre du cercle circonscrit au triangle. le centre اش قلنا؟ السيركل سيركونسكري اللي هي بالعربيه الدائره المحيطه بالمثلث. هنايا السيركل سيركونسكري هي المحيطه يعني دايره بالمثلث دايزه من الرؤوس. نجي نشوفو هنايا عندي دو كا. عندي هاد حيت قال لي دون تريونغل. انا درت هاد لو كا ديال تريونغل هكا ولو كا اخرى هي هادي. يلا قال لي لي 3 ميدياتريس سون كونكورونت. لي 3 علاش قال لي لي 3 ميدياتريس؟ حيت لو تريونغل شحال عنده من كوتي؟ عنده 3 كوتي. ها كوتي ا بي، لو كوتي بي سي، لو كوتي ا سي. اذا عند قال لي باش قال لي 3 ميدياتريس. حيت فاش كنقولوا لا ميدياتريس ديال سيغمون. تري بيان. اذا نبداو هنايا عندي هنا المهم هذا فيه اش؟ فيه لي 3 زونغل دو تريونغل سون ايغو. هاد الزوايا هاد الزوايا ديال هاد المثلث الاولاني هادو بثلاثه سون ايغو. اشنا هي ايغو؟ ايغو هي محصورين ما بين 0 و 90 درجه. ماشي 0 درجه حيت 0 درجه كتسمى اونغل نول عندها سميتها. 90 درجه عندها سميتها كتسمى اونغل دغوا. اذا هادو عندهم سميتهم. ما يمكنش عاوتاني نسميهم شي سميه اخرى. انت الا سميتك محمد ما يمكنش نسميك عاوتاني الياس. ما يمكنش. سميتك محمد الله يجعل البركه. اذا انت هنا اذا 0 دوغري عندها السميه اونغل نول. و لونغل 90 درجه عندها سميتها لي اونغل دغوا. اذا اونغل ايغو هي اللي محصوره ما بين 0 درجة 0 دوغري مع 90 دوغري. صافي محصورة بيناتهم. وماشي 0 ماشي 90 انما القياسات اللي محصورين بيناتهم. طيب بيان. اذا هادي راه هادي راه كاينه. هادي محصورة ما بين 0 و 90، هادي محصورة ما بين 0 و 90، هنا محصورة ما بين 0 و 90. هادو لي 3 زونغل دو تريونغل سون ايغو. هنايا لا.
هنا قال لي لان دي زونغل اي اوبتو. اشنا هي اوبتو؟ اوبتو هي محصوره ما بين 90 و 180. عاوتاني ماشي 90 ماشي 180، حيت 90 هي اونغل دغوا، 180 هي اونغل بلا. اونغل بلا، اونغل بلا هي 180 درجه كتسمى. هنايا عندي وحده لان دي زونغل اي اوبتو. فين هي فيهم؟ هادي راه باينه بلي فايته 90 درجه، كاينه ما بين 90. هيا الا مشيتي من هنا لهنا راه فايته 90 درجه. صافي هادي كاينه ما بين 90 و 100. دونك هادي هي لونغل اوبتي. اذا قال لي لان وحده فيهم، ما يمكنش يكونوا اصلا، ما يمكنش يكونوا جوج اونغل ايغو. ما يمكنش. علاش؟ حيت مجموع زوايا مثلث شحال هي 180 درجه. دونك الا كانوا جوجات ايوا الثالثه شحال غتكون؟ اصلا ما يمكنش حتى ترسم ليك. اذا هنا فقط كتكون وحده فيهم هي اللي اوبتي. اذا هنا كاين هذه اوبتي. غادي نشوفوا شنو هو الفرق هنايا وشنو هو الفرق هنا. طيب بيان، يلاه نكملوا. قال لي 3 ميدياتريس سون لي ميدياتريس سون كونكورونت. شنو هي كونكورونت؟ كونكورونت هي متقاطعين، وانما ماشي سيكونت. هنا كاين واحد شويه ديال الفرق فقط في الكلمه. يقدر نقولوا حتى سيكونت ماشي شي حاجه اللي هي كراف، ولا سيكوند قول سيكوند هانيه. انما غير باش نحدد لك بالضبط، هنا سيكوند الا كانوا جوج مستقيمات متقاطعين، دو دغوات كنقولوا لهم 150. دو دغوات كنقولوا لهم 150 متقاطعين جوج. الا فاتوا جوج، الا عندي اكثر من جوج مستقيمات تنقولوا كونكورونت. ماشي شي حاجه. دونك ماشي شي حاجه 140 يعني 150 با بروبليم. ماشي هذا هو اللي مهم. سون اون ان بوين او qui est le centre de cercle circonscrit. نجي نشوفوا هذا الشيء. بمعنى خصنا نرسموا لي 3 ميدياتريس. نبداو بلو سيغمون ا سي. لا ميدياتريس ديالها ها هو. واش هذا ميدياتريس؟ لا، هذا ماشي ميدياتريس. علاش؟ حيت مازال ما درتش الكوداج، مازال ما عرفتوش انا واش ميدياتريس ولا ماشي ميدياتريس. خصني جوج ديال لي كونديسيون اللي قرينا في لا ديفينيسيون اللي هما باس باغ son milieu est perpendiculaire à ce segment. اذا خاصني لي دو كونديسيون. تري بيان، ها هما. دابا وي، قبيله نو. دابا لا، ولكن الا زدت الكوداج وي. دابا كهذا كيتسمى ميدياتريس حيت باس باغ لو ميليو او بيربونديكولير. تري بيان. عاوتاني نشوفو ديال القطعه بي سي. عاوتاني ها هو بالاخضر. دونك هذا عاوتاني لا، خصني ندير ليه الكوداج وي. دابا ميدياتريس. عاوتاني ديال ا بي ميدياتريس. تري بيان. وهاد لي كوداج هنا راه ديفيرون مع هادو و ديفيرون مع هادو. علاش مختلفين هادو؟ حيت هاد الطول ديال هاد القطعه ماشي هي الطول ديال هاد القطعه ا بي، ماشي هي الطول ديال هاد القطعه بي سي. صافي. دونك سي ايفيدون انني خص يكونوا هاد دوك لي كوداج مختلفين. الا درتهم بحال بحال راه خطا. يلا دونك اش كنلاحظوا هنا في هاد لي 3 ميدياتريس سون كونكورونت اولا سيكونت. سون كونكورونت هنا كيتقاطعوا ليا في واحد النقطه هنا، ها هي نسميها او. اش قال لي هنا؟ سون كونكورونت اون بوين او. ها هي كي اسميتها le centre du cercle circonscrit au triangle. le centre du cercle circonscrit كتسمى. فين هي؟ هاي انا غادي نرسمها. هاي هادي هي السيركل سيركونسكري. اش كتلاحظوا هنايا في هاد السيركل سيركونسكري؟ تري بيان، انها il passe par les sommets du triangle. انها دايزه من الرؤوس ديال المثلث. دايزه من الرؤوس ديال المثلث بثلاثه. دايزه من راس سي ومن راس ا ومن راس بي. هذه هي اش كتسمى؟ هذه كتسمى السيركل سيركونسكري. دونك عقلوا على السميه. شكون اللي كيعطيني السونتر دو سيركل سيركونسكري؟ كيعطيوهم ليا لي ميدياتريس. عقلوا على هذه المساله. وحاجه اخرى هنايا اش كتلاحظوا هنا؟ الا لاحظتوا هنايا مثلا هاد الدائره، الا لاحظتي هاد القطعه ا سي درنا ليها لا ميدياتريس، و ا ابارتيان ا لو سيركل و سي ابارتيان ا لو سيركل، درنا هاد لو سيغمون ا سي درنا لا ميدياتريس. ومثلا نختاروا عاوتاني هاد لو سيغمون ا بي، ها هي ا ابارتيان ا لو سيركل بي ابارتيان ا لو سيركل، درنا ليها لا ميدياتريس. هاد لي دو هنا باش نرسم لو سونتر راه فقط يكفي الرسم هي دو ميدياتريس راه سوفيزون، راه كافيين. صافي.
اذا هنا الجوجات هذا وهذا كيتلاقاو ليا في او اللي هي المركز ديال الدائره. اذا هنا الى تعطاتك دائره ما كتعرفش لو سونتر ديالها، ما كتعرفش المركز ديالها، ما معروفش، وقال لك مثلا جاك في السؤال لقى ليا تروفي هاد لو سونتر ديال هاد الدائره اللي انت ما تتعرفوش. اذا كيفاش غادي دير؟ ماشي غادي ما تقولش ليا هي لو ديامتر ديفيزي بار دو، راه لو ديامتر اصلا كيدوز مناش من لو سونتر، انت هذاك لو سونتر هو اللي ما عندكش. اذا هذاك ماشي حل. الحل شنو هو؟ هي لي ميدياتريس. كترسم كدير 3 النقاط appartient à le cercle C، ثم كتختار فقط جوج دو سيغمون فقط كافيين، دو سيغمون. كتختار ا بي مثلا دير لا ميدياتريس ديالو، دير لو سيغمون ا سي دير لا ميدياتريس ديالو فين كيتلاقاو. هذيك هي لو سونتر ديال ديك الدائره اللي كتقلب عليها. صافي. نجي عاوتاني لهاد المثلث. ها هي اذا هنا اش كتلاحظ؟ لو سونتر اي à l'intérieur du triangle، à l'intérieur. اذا هاد الاو لقيناها لداخل ديال المثلث. علاش لقيناها نقطه؟ المهم هي يقدر يجيك هنا المهم كتكون داخل المثلث. علاش؟ حيت هاد لي 3 زونغل، لي 3 زونغل بثلاثه سون ايغو، حيت هاد لي 3 زونغل سون ايغو. صافي. نجي لهنايا اللي ماشي بثلاثه بهم ايغو، وانما وحده فيهم راه اوبتي. اش غادي نلقاو؟ نعاود نديرو لي ميدياتريس. اذا نديرو لا ميدياتريس ديال لو سيغمون بي سي. تري بيان. نديرو لا ميدياتريس ديال لو سيغمون ا سي. ها هي باس بار لو ميليو اي بيربونديكولير. وديال بيس وديال ا بي كيفاش غادي نديرو ليه؟ حيت اش قلنا؟ لا ميدياتريس كيدوز من لو سومي و بيربونديكولير على اش؟ على لو كوتي اوبوزي. اذا لو كوتي اوبوزي ديال سي في اولا عفوا دونك هنايا ما محتاجينش دونك لا دونك عفوا هنايا كنهضر على لو ميدياتريس. وي دونك ا بي ها هي. دونك غادي ندير الميدياتريس ديالها. دونك عادي تري بيان. اش كنلاحظوا هنا؟ كنلاحظوا بلي هاد لي 3 ميدياتريس سون كونكورونت في واحد لو بوا او. ها هي دائما بحال التعريف. نرسمو لو سيركل سيركونسكري. ها هي دائما دايزامن لي سومي ديال هاد لو تريونغل. ولكن هنا فين هو الفرق؟ هنا قال لي لو سونتر اي ا ليكستيريور دو تريونغل. هذا هو الفرق ما بين هنا وهنا. هنايا لقينا لو سونتر داخل المثلث، هنا لقينا لو سونتر خارج المثلث. علاش خارج المثلث؟ اش اللي خلى هاد لو سونتر يخرج من المثلث؟ هي هاد لونغل اوبتي. هاد لونغل اوبتي اللي بالعربيه الزاويه المنفرجه، وهذه ايغو هي الزاويه الحاده. صافي. هذه الزاويه المنفرجه اوبتي. اذا مادام عندي هنا واحد لونغل اوبتي، اذا اوتوماتيكمون راه غادي تلقى لو سونتر دو سيركل سيركونسكري غادي تلقى ا ليكستيريور دو تريونغل. صافي. يلا عاوتاني هنايا دونك اش كطلع؟ هذه حاجه بديهيه حيت او هي لو سونتر. دونك او ا تساوي او بي تساوي او سي. علاش؟ حيت هادو اش كيتسماو؟ هادو ce sont des rayons OA, le rayon OA, le rayon OB, le rayon OC. هادو الشعاع. صافي. هادو لي ريون. عاوتاني هنا لو ريون OC. علاش؟ حيت سي مع A مع B appartient à le cercle. دونك عاوتاني دونك هنا قاعدة أنا عندي OA تساوي OB تساوي OC. صافي. حيت علاش؟ حيت هذا شعاع هذا شعاع هذا شعاع، والشعاع ديال الدائره كيكونوا بطبيعه الحال بحال. علاش؟ حيت الشعاع هو اللي كيخرج من لو سونتر ديال الدائره، من المركز الدائريه الى شي نقطه اللي كتنتمي لهذيك الدائره. هذاك كيتسمى لو غيون. تري بيان. يلا دوك ندوزو هنايا نديرو اكزرسيس دابليكاسيون اللي هو تمرين تطبيقي، نشوفو كيفاش كنطبقوا هاد المسائل. هنا عندي اكزرسيس. Donc C est un cercle de centre O et A est un point de ce cercle. B et C deux points de cercle C tels que ABC est un triangle isocèle en A. قال لي faire la figure où السؤال الثاني montrer que OA et BC sont perpendiculaires. يعني هاد لي دو droites sont perpendiculaires. يلا دونك نبداو هنا باش دونك هنايا حاول توقف الفيديو هنايا وحاول حط قدامك هادشي اللي قلنا على
دوك لي بروبريتي ديال لي ميدياتريس ديال لا ميدياتريس حطهم قدامك وقرا التمرين وسير بشويه بشويه وحاول تطبق هذاك الشيء. داكشي اللي فهمتي حاول تطبقو لراسك ودابز شويه ودابز مزيان، عاد كمل الفيديو باش تستافد من هذا الشيء. سينو راه الا وليتي الا بقيتي كتفرج راه ما كتستافد ما والو، كتولي كتفرج. دونك خدم بيديك باش هادشي يكون عطى شي فائده. يلا نبداو نرسمو. سي ان سيركل دو سونتر او، دونك نرسم الدائره ها هي. دونك سوليسيون ديال دونك هنايا ها هي سيركل سي هنا باش بلو كومبا غادي دير الدائره ديالك مع السونتر ديالها عادي. اي ا ان بوين دو سو سيركل، نختار ا من هاد لو سيركل. واش هنا الا اختاريتها هنا واش عندي الحق؟ لا. هنا لا، علاش؟ حيت هنايا n'appartient pas à le cercle. اللي appartient pas حيت لو سيركل كاين الفرق ما بين لو سيركل مع لو ديسك. لو سيركل لو ديسك بحال درهم، بحال درهم راه سي ان ديسك. علاش؟ حيت عامره من الوسط، ولكن السيركل كتكون خاويه من الوسط فقط. لو سيركل هو هذا. دونك ا خصها تكون فوق هاد لو بيريمتر. اذا نختارها فين ما بغيت. انا اختاريتها هنا، انت اختاريها فين ما بغيتي، راه ما كاينش مشكل. اذا ا اي ان بوين دو سو سيركل. ها هي قال لي بي اس سي دو بوين دو سيركل سي تيل كو، ولكن ماشي قال لي بي اس سي دو بوين دو سيركل يعني بي و سي حتى هما جوج النقط من هذه الدائره، ولكن قال لي تيل كو بحيث، يعني ماشي نحطهم فيما، وانما قال لي بحيث تكون ا بي سي ايت ان تريونغل ايزوسيل اون ا. ايزوسيل اون ا. دونك اش خصني ندير هنايا باش يكون عندي ا بي سي ايت ان تريونغل ايزوسيل اون ا؟ دونك غادي نهز لو كومبا، غادي نحط هذيك البرا ديال البيكار هنا في ا، ونختار شي اوفرتور، نختار شي فتحه ديال هذاك لو كومبا ديال هذاك البيكار. نختار الفتحه نختارها كيما بغيت، سواء حتى لهنا ونحتفظ بنفس الفتحه، وندير هنايا ارك قوس هنا، ونجي عاوتاني ندير قوس هنا. غادي يجيك المثلث هنا، سواء جيتي لهنا فين ما درتي. المهم اختار نفس الفتحه ودير هنايا ارك. انا مثلا غادي نختار ها هما درتهم هنا، البيكار درت ارك هنايا مع ارك هنايا. اذا هاد نقطه التقاطع ديال هاد الارك مع هاد السيركل هذه هي لو بوين بي. وعاوتاني هنايا التقاطع ديال هاد لو سيركل مع هاد الارك هذا ديال اللي درت بالبيكار، هذا هو لو بوين سي. ونرسم المثلث ديالي بحال هكا اش يكون هذا ايزوسيل. علاش؟ حيت اختاريت هنا نفس المسافه ا بي نفس المسافه ا سي. دونك ندير الكوداج ديالي هنا تري بيان. دونك هاد الكوداج اش كيعني؟ كيعني ان المسافه ا بي تساوي المسافه ا سي. علاش؟ حيت هذا سي ان تريونغل ايزوسيل. تري بيان اون ا. تري بيان. يلا نجيو هنايا نحاولوا هنايا نبداو في الحل. يلا دونك هنا اش كنديرو؟ اش كنت قلت لكم ديجا في الفيديو اللي من قبل؟ قلت لكم شوف هنايا قرا لي نونسي ديالك، قرا التمرين وجبد منه المعطيات اللي مهمه عندك. جبد المعطيات. اش قال لي هنا؟ قال لي مونطري كو او ا لا دغوات او ا، ها هي لا دغوات او ا اي بيربونديكولير على لا دغوات بي سي. اذا هنايا هاد السؤال خصك تعلقو بهذا الشيء اللي قريناه. حنا اش قرينا لا ميدياتريس. تري بيان. لا ميدياتريس فين كاين التعامد؟ فين كنهضر على كنعرف بلي لا ميدياتريس دائما بيربونديكولير ا لو سيغمون بي سي. ياك داكشي هو اللي قرينا، يعني بيربونديكولير. ها هو بيربونديكولير بمعنى هنا واحد فيهم هاد جوج مستقيمات، واحد فيهم كيمثل ليا لو سيغمون، واحد فيهم غادي يكون كيمثل ليا اش؟ غادي يمثل ليا لا ميدياتريس. تري بيان. دونك هنا واحد فيهم غادي يكون كيمثل لا ميدياتريس، واحد فيهم غادي يكون كيمثل ليا لو سيغمون. فين هو فيهم اللي كيمثل ليا لو سيغمون؟ هنا غادي نجي لهنا ا بي سي. دونك غادي يكون بي سي هو اللي كيمثل ليا لو سيغمون. وفين هو لا ميدياتريس؟ هو او ا. نورمالمون هاد ا او لا او ا هو اللي خصو يكون تيلعب ليه الدور ديال لا ميدياتريس، ولكن خصني نبرهن عليه. انا ما عنديش بلي هاد لا دغوات ا او راه ميدياتريس، ما عنديش. بما انه ما عنديش
خصني نرجع لاش، نرجع لي بروبريتي ديالي. شحال عندي من بروبريتي؟ ما عنديش 10 ولا 5، عندي جوج. عندي بروبريتي ديريكت، عندي بروبريتي ريسيبروك. ديريكت خصني نعرف لي كونديسيون. ديريكت اش كان فيها؟ سي اش. قال لي سي اش، قال لي سي ام ابارتيان ا لا ميدياتريس ديال سيغمون. يعني ديجا قال لي راه لي ميدياتريس كاين في المعطيات، واش انا عندي هنايا ميدياتريس في المعطيات؟ ما كاينش. دونك بروبريتي ديريكت ماشي هي اللي غادي نطبق. راه هكا كنفكروا. نمشيو بروبريتي ريسيبروك. بطبيعه الحال هنا خصك تكون حافظ دي بروبريتي. اللي ما تيحفظش لي بروبريتي راه ما يمكنش يجاوب على حتى شي سؤال. فيت اتونسيون. دونك هنايا نمشيو لبروبريتي ريسيبروك. اش كتقول؟ كتقول لك اودي سي الا عندي سي ام تتكون ايكويديستون. الا عندي شي نقطه ام ايكويديستون مع هادوك لي زيكستريميتي ديال هادوك ديال لو سيغمون، الوغ راه هاديك ام ابارتيان ا لا ميدياتريس. تري بيان، حيت انا كنقلب على او، كنقلب عليها باش تكون لا ميدياتريس. دونك خص تكون ايكويديستون. ديجا هنا عندي واحد ايكويديستون واش ايكويديستون مع هاد مع لي زيكستريميتي ديال بي سي؟ وي ها هي. اذا لا ميدياتريس باس باغ اش؟ باس باغ هذا هو اللي كنعرف فقط بلي هو باس باغ واش باس باغ او الله اعلم، ما عرفتش. حيت يقدر يكون يقدر يكون دايز من ودايز بحال هكا، دايز هكا مايل. واخا هو راه دايز مايل يعني راه ما غاديش يكون بيربونديكولار، بالتالي ما غاديش يكون ميدياتريس. ولكن هنا باش نحدد، حيت اش قال لي انا؟ قال لي لا دغوات او قال لي لا دغوات او يعني خص يعني لا دغوات. باش نحدد لا دغوات كيدوز من جوج ديال نقاط او مع ها هي ها هي مع او عرفتو كيدوز منها. غادي نبرا نتاب لي كيدوز من او. هادي هي الخدمه. دونك هكا تيخصنا نفكروا. يلا نبداو دابا. يلا نقراو. سي ان سيركل دو سونتر او اي ان بوين. تري بيان، ما فيها والو. بي اي سي دو بوين دو سيركل سي. بي اي سي دو بوين دو سيركل سي. واش هادي فيها شي معلومه؟ وي هذا معطى زوين، هذا معطى زوين، هذا دوني اللي هو مزيان. اش كيعني؟ ها هو بي اي سي دو بوين دو سيركل. اش كيعني ان بي اي سي دو بوين دو سيركل؟ اش كيعني هنايا؟ اش كيعني؟ كيعني باللي او بي تساوي او سي. تري بيان، كيعني باللي او بي تساوي او سي. علاش او بي تساوي او سي؟ قلناها قبيله. حيت هاد الدائره اش تكون؟ هاد السيركل راه سيركل سيركونسكري على هاد تريونغل ا بي سي، وبالتالي او بي مع او سي راه اش يكونوا؟ سو سون دي ريون، شعاع. اذا هاد الشعاع او بي هو نيت شعاع او سي، راه هي هادي. دونك او بي تساوي او سي. اش كتعني او بي تساوي او سي؟ اش غادي نخدم من هنا؟ غادي نستنتج. اش غادي نستنتج من هنا؟ اش غادي نستعمل؟ غادي نستعمل بروبريتي ريسيبروك. اش كتعني او بي تساوي او سي؟ يلاه قلناها قبيله. ام ا تساوي ام بي، بمعنى ديك النقطه المعوده ام راه هي اش؟ راه ابارتيان على ميدياتريس دو سيغمون ا بي ديال دوك جوج النقط اللي بقاو. اذا حتى هنا فين هي النقطه اللي معوده؟ هي او. اذا او appartient à la médiatrice ديال من سيغمون دي سيغمون بي سي. باش عرفت انا هاد الهضره؟ عرفتو بروبريتي ريسيبروك. ها هي. اذا من لهنا حتى لهنا راه استعملت بروبريتي ريسيبروك. اذا او هادي اللي معاوده عندي او appartient à la médiatrice du segment. اش من سيغمون؟ هاد الاخرين اللي بقاو بي سي. ها هي صافي. نجي عاوتاني هنايا نشوف معطى اخر. هنا نوقف. هنا راه بينت بلي او راه ابارتيان تنتمي لا ميدياتريس ديال بي سي. تري بيان. بقات ليا هادي نبين هادي منين هاد المعطى. قال لي ا بي سي ايت ان تريونغل ايزوسيل اون ا. هذا معطى تا هو زوين. ها هي ا بي سي ايت ان تريونغل ايزوسيل اون ا. اش كتعني لي هاد الهضره هادي؟ سير الشكل. اش كتعني؟ كتعني بلي ا بي ديجا راه عندي في لا فيغور ديالي ا بي تساوي ا سي. ها هي ا بي تساوي ا سي. اور اش كتعني ا بي تساوي ا سي؟ نستعملو عاوتاني بروبريتي ريسيبروك. تري بيان. اش كتعني لي بروبريتي؟ اش كتعني لي ا بي تساوي؟ يعني هاد لو بوين هادي اللي معاوده عندي ا appartient
à la médiatrice du segment BC. لهاد جوج النقاط اخرين ها هي هنا استعملنا بروبريتي réciproque. Très bien. إذا قلنا وصلنا ل O appartient à la médiatrice ديال BC. OA appartient à la médiatrice ديال BC. إذا اش غادي نخرجوا من هنا من هادي وهادي اش خصنا اش غادي نجبدو. Très bien. إذا O هادي تنتمي إلى لا ميدياتريس ديال بي سي. أ كتنتمي حتى هي لنفس لا ميدياتريس. إذا هاد أو أ هو لا ميدياتريس ديال بي سي. إذا أو أ إي لا ميدياتريس دو هنايا دو حيت هنايا دو حيت لو سيغمون دونك دو لو سيغمون هي دو سيغمون صافي. دونك هنا دو سيغمون بي سي صافي. إذا أو أ appartient à la médiatrice du segment BC. اش كتعني لي هاد الهضره هادي كيفاش اش كتعني او ا الى ميدياتريس دو بي سي دو بي سي اش كتعني دو سيغمون بي سي اش غادي نستعمل غنستعمل لا ديفينيسيون باغ لا ديفينيسيون هنايا باغ لا ديفينيسيون اش قال لي في لا ديفينيسيون قال لي او ا الى ميدياتريس دو بي سي كيعني جوج شروط ان او ا كدوز من لو ميليو من المنتصف ديال بي سي ديال لو سيغمون بي سي اي عاوتاني عاوتاني المعطى الاخر او لا كونديسيون الاخر هو ان او ا اي سون بيربونديكولير ا لو سيغمون بي سي صافي. اذا انا غادي نستعمل انا بيت هذاك الشرط الثاني ديال بيربونديكولير. دونك هو هذا اش كيعني او ا الى ميدياتريس دو بي سي كيعني ان او ا بيربونديكولير ا يعني ان لا دغوات او ا اي بيربونديكولير ا لا دغوات بي سي صافي. هنا غادي نكونوا جاوبنا على السؤال ديالنا بكل بساطه. اذا هنايا راه كتبت انا هكا على شكل خطوط وكاين حين ما كنجاوبوش هكا انا درت لك هكا فقط باش تفهم اش كنديروا باش تفهم هاد لا ستركتور ديال البرهان. عاد دابا اش بقى الا فهمتي هاد الشيء فقط كتب لي على شكل برهان يعني تكست يعني كتب لي التكست ديال برهان. دونك نحيدو هاد الشيء ونمشيو نديرو التكست ديالنا. دونك الشكل ها هو لا فيغور. هنا بقات دونك هنا الهضره ها هي اش كنقولوا اون دائما لدينا اون لدينا اش. اذا خصني نمشي للمعطيات. لدينا اش بي اي سي دو بوين دو سيركل ها هي. الوغ اش كتعني ليها بي الوغ دونك اون الوغ اش الوغ او بي تساوي او سي اي دابخي اش اي دابخي حسب اش حسب الخاصيه العكسيه اي دابخي لا بروبريتي ريسيبروك. دونك اش دونك او ابارتيان على ميدياتريس دو بي سي. ها المعطى الاول دير فيه واحد. اي اون اوسي عاوتاني هنا يقدر دير اي اون اوسي اي اون ا بي سي اي ان تريونغل ايزوسيل اون ا المعطى الثاني. الوغ اش كيعني ان ا بي تساوي ا سي. Et d'après la propriété H réciproque دائما donc H donc A appartient à la médiatrice du BC. هنا المعطى الثاني. إذا de 1 et 2 من 1 و 2 et puisque هنا زدنا هاد الشرط هنا زدنا هاد الشرط et puisque O différent de A ماشي شي شرط صراحة اللي هو بالنسبة كالثانية إعدادي أو بالنسبة للإعدادي ككل ماشي شي شرط اللي زعما يشدك من الاستاذ ولا وانما مزيان نديروه حيت باش نحيدو علينا واحد الحاله حيت يقدر حيت فاش كنقول لك او ابارتي على ميدياتريس ا ابارتي على ميدياتريس هنا راه كاين احتمال انهم يكونوا منطابقين يقدر يكون او مع ا يقدر يكونوا مطابقين ولكن هنا في الشكل مادام كاين لا فيغور باين بلي هما ماشي منطابقين حيت او لو سونتر او ا ابارتي على لو سيركل صافي. On déduire, on déduire que OA, la droite OA est la médiatrice du BC, le segment de le segment BC, et par la définition, OA et BC sont perpendiculaires. احنا جاوبنا. إذا تنتمنى هنايا أنك تعاود هاد المسائل ديالك مزيان. دونك عاود هاد الشيء مزيان صافي وعاود قرا بروبريتي مزيان وعاود هذاك الشيء حتى تولي كتب هذاك الشيء بوحدك. كتب لي بروبريتي حفظهم كتبهم حتى تولي كتكتبهم بوحدك. اذا هادشي اللي درنا ماشي شي حاجه كثير كتبوا وحفظوا فهموا ولكن عاودوا مزيان باش تحفظوا ماشي ما تحفظش الرياضيات
اللي ما تحفظش الرياضيات ما عمر. كيفاش غادي تعرف انت بروبريتي الا ما كنتيش حافظها؟ خصك تحفظ الكلمات خصوصا بالفرنسيه بتحفظ، ولكن فهم. فهم هو الاول، فهمتي؟ ايوا احفظ هذيك الساعه با بروبليم صافي. اذا هنايا دونك مره اخرى غادي نشوفوا عاوتاني لو اوتور ثم لي بيسيكتريس ثم لي ميديان الى اخره. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.